يجب العمل على الشكلتين. النقطة الأولى: الدراسة والمصادقة على النظام الأساسي للشركة الجوية متعددة الخدمات بالإملاك الإلكتروني والتوزيع. النقطة الثانية: الدراسة والمصادقة على ميثاق المساهمين في الشركة الجوية متعددة الخدمات بالإملاك الإلكتروني والتوزيع. النقطة الثالثة: الدراسة والمصادقة على المساهمة في رأس مال شركة التنمية المحلية شركة تنمية المرافق العمومية للتوزيع. النقطة الرابعة: الدراسة والمصادقة على تحمل الدولة من خلال وزارة الداخلية مساهمة المجموعات في رأس مال الشركة الجوية متعددة الخدمات من المرافق للتوزيع وشركة تنمية المرافق العمومية للتوزيع. النقطة الخامسة والأخيرة: الدراسة والمصادقة على وثيقة الانضمام للاتفاقية الإطار من أجل تنزيل خطة نقل ديون المكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشرب لأصحاب المرافق. وكما كلفني السيد الرئيس برئاسة هذا الاجتماع اللجنة المشتركة الذي حضره كل السادة، أدري واش نقول لكم الحضور كله خاصة بالجماعات القروية الغير مربوطة بشبكة التطهير السائل وتأدية المساهمة، وكذلك التساؤل حول مآل الجمعيات التي تشتغل في هذا المجال، وذلك أيضا التساؤل حول بعض الإشكاليات التقنية، كما طالب بعض السادة الأعضاء بحضور مختصين ومهندسين لتقديم شروحات حول الوثائق التي توصل بها السادة أعضاء اللجان بالأمس، وخاصة أنها وردت باللغة الفرنسية، وبعد أن أعلن السيد محمد عفيف عن انسحابه من الجلسة لعدم فهمه لمضمون ماشي عدم فهمه كان خلص التصويت على النقط المدرجة في جدول الأعمال، وهي النقط التي سبق ذكرها. النقطة الأولى: الدراسة والمصادقة على النظام الأساسي للشركة الجوية متعددة الخدمات، تم التصويت عليها بإجماع الحاضرين. النقطة الثانية: الدراسة والمصادقة على ميثاق المساهمين في الشركة الجوية متعددة الخدمات، وتم أيضا التصويت عليها بإجماع الحاضرين. النقطة الثالثة المتعلقة بالمساهمة في رأس مال شركة التنمية المحلية شركة تنمية المرافق العمومية للتوزيع، تم التصويت على كذلك بالإجماع. النقطة الرابعة: الدراسة والمصادقة على تحمل الدولة من خلال وزارة الداخلية المساهمة المجموعة في رأس مال شركة الجوية متعددة الخدمات بالإملاك التوزيع وشركة تنمية المرافق العمومية، وتم التصويت عليها كذلك بإجماع الحاضرين. النقطة الخامسة والمرتبطة بالدراسة والمصادقة على وثيقة الانضمام لاتفاقية الإطار من أجل تنزيل خطة نقل ديون المكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشرب لأصحاب المرافق، وصوت عليها الحضور بالإجماع.